صاروخ الشيطان 2 هدد الروس باستخدامه لمحو الساحل الشرقي والغربي الأمريكي بأكمله في لحظات. يمتلك الجيش الروسي ما يؤهله للدخول في حرب ضد أقوى جيوش العالم. لديه في ترسانته أقوى وأشد الأسلحة تطوراً، وهو ما مكن قيصر الكرملين من إطلاق التهديدات لشتى دول العالم، وعلى رأسهم الولايات المتحدة الأمريكية بضربها نووياً بصاروخ ساتان المعروف باسم الشيطان 2. فما هي أبرز مواصفات هذا الصاروخ وما هي قدرته التدميرية؟ صاروخ الشيطان 2 تاريخه وأصل التسمية. في العام 1961 دفعت الحاجة بالاتحاد السوفيتي لتصنيع صاروخ قادر على اختراق المجال الجوي للأعداء وتدمير منصات إطلاق الصواريخ البالستية للعمل بشكل جدي على تطوير منظومة الصواريخ الجوالة لدى السوفيات. وللإسراع في إنجاز ذلك المشروع، قام المهندس العسكري الأوكراني ميخائيل يانجيل بالاعتماد على مخطط الصاروخ R-16 لإنتاج الصاروخ R-36 والذي أطلق عليه اسم ساتانا أو الشيطان. ونجح السوفيات في إطلاق الصاروخ وإجراء تجارب الطيران والسرعة في سبتمبر أيلول من العام 1964، وكانت النتائج أدنى من المستوى المطلوب، إلا أنها كانت مبشرة للعمل على تطوير صاروخ. وحتى العام 1988 تم إنتاج 5 نسخ من صاروخ الشيطان الأول. كانت النسخة الخامسة منها قادرة على قطع مسافة 15,000 كيلومتر وقادرة على حمل 10 رؤوس نووية، وعلى أساسها تم تطوير وإنتاج النسخة السادسة في العام 1991، والتي أذهلت صانعي الأسلحة حول العالم وأرعبت المنافسين. في أبريل من عام 2021 أعلن الجيش الروسي أنه أجرى أول تجربة ناجحة لإطلاق صاروخ من طراز سارمات RS-28، والذي يعرف لدى الناتو باسم الشيطان 2 أو ساتانا 2، وهو من الجيل الخامس من الصواريخ العابرة للقارات، والذي خضع لعمليات تطوير معقدة منذ عام 2009. المواصفات والخصائص التكتيكية. أزيح الستار لأول مرة عن الخصائص التكتيكية والفنية للصاروخ البالستي ساتانا 2 خلال منتدى آرميا 2019 الذي أقيم في العاصمة الروسية موسكو. وصفه الرئيس الروسي فلاديمير بوتين بأنه صاروخ ثقيل ومداه بعيد جدا ولا مثيل له. يحمل الصاروخ ما يقرب من 15 رأسا نوويا خفيفا في وقت واحد، يمكنها تنفيذ هجمات واستهدافات بشكل مستقل، مما يعني أن صاروخا واحدا يمكنه ضرب مجموعة من الأهداف في الآن ذاته. من الناحية الهندسية، يبلغ طول الصاروخ نحو 36.3 متر وقطره 3 أمتار، ويتم توجيهه بالقصور الذاتية ونظام جلوناس. يزن الصاروخ نحو 212 طناً، ويزيد رأسه الحربي عن 10 أطنان بقدرة تفجيرية تصل إلى 50 ميجا طن من مادة TNT، وهو يكتسح أقوى صواريخ الولايات المتحدة العابرة للقارات مينيوتمان 3، الذي يطلق حمولة تفجيرية قصوى تبلغ 1.425 ميجا طن من مادة TNT. الشيطان 2 يمكن تركيبه على منصات متحركة أو ثابتة، كما يمكن إطلاقه من صوامع وخلايا تحت أرضية نووية. يعمل الشيطان 2 ب4 محركات من طراز RD-264 تعمل بالوقود السائل، والتي تدفع الصاروخ بسرعة تصل إلى 20 ماخ بمدى يصل إلى 18,000 كيلومترا، وهو ما من شأنه أن يسمح لموسكو بمهاجمة لندن ومدن أوروبية أخرى، بالإضافة إلى الوصول لمدن على السواحل الغربية والشرقية الأمريكية. تقول وزارة الدفاع الروسية إن صاروخها الجديد تمكن من إصابة أهدافه بدقة عالية، وأن نسبة الخطأ لا تتجاوز 200 متر، بينما يبلغ قطر دائرة التدمير 14 كيلومتراً. الشيطان 2 لماذا لا يمكن إيقافه؟ صمم صاروخ ساتانا 2 الثقيل لمراوغة أنظمة الدفاع المضادة للصواريخ، حيث يستطيع الوصول إلى أهدافه من جهات غير متوقعة من خلال التحليق عبر القطبين الشمالي والجنوبي.
وبالتالي يباغت الدفاعات الصاروخية الأمريكية ويضرب أهدافه من أماكن غير متوقعة، إضافة إلى تقنية طيرانه اللولبية، وكأنه يدور حول مركز طيرانه لتفادي إصابته، حيث تغير محركات الصاروخ الإضافية الاتجاه والارتفاع والسرعة. ثم يحدد الكمبيوتر الموجود على متن الصاروخ مؤشرات طيران جديدة للوصول إلى الهدف، الأمر الذي يجعل من عملية استهدافه وإصابته أمراً مستحيلاً. وعن الوقت الذي من المفترض أن يستغرقه هذا الصاروخ البالستي للوصول إلى العواصم الأوروبية إذا أطلق من جيب كالينينغراد الروسي الموجود في شمال بولندا. فوفقاً لمحاكاة حاسوبية ببرنامج بث في الأيام الأخيرة من أبريل نيسان الماضي على القناة الأولى الروسية الحكومية، فإن صاروخ شيطان 2 لا يحتاج لقصف برلين لأكثر من 106 ثوان، أما باريس فتحتاج فقط ل200 ثانية، وبالنسبة للندن فالمدة هي 200 ثانيتين. وعن قوته التدميرية يتحدث الرئيس الروسي فلاديمير بوتين بقوله بأن هذا الصاروخ لا يشبه أي صاروخ متاح للقوى العظمى المنافسة، وأن جميع مكوناته مصنوعة محلياً، مما يعني أن روسيا لا تعتمد على شركاء أجانب في إنتاجه. أين تتمركز صواريخ شيطان 2 وكيف يتم حمايتها من الهجمات النووية؟ تتميز المواقع التي توجد بها صواريخ ساتانا 2 بالحماية على عدة مستويات: سلبية، عالية للتحصينات، ونشطة في شكل أنظمة دفاع جوي ومضادات للصواريخ. وبحسب محللين عسكريين، إذا أرادت الولايات المتحدة الأمريكية تدمير مواقع المجمعات الصاروخية للشيطان 2 تحت الأرض بضربة استباقية، فإن أمريكا بحاجة لتنفيذ 7 ضربات نووية دقيقة على الأقل في منطقة العملية التي يغطيها نظام الدفاع الصاروخي. بالإضافة إلى ذلك، فإن موقع تحصين المجمعات الصاروخية النووية لم يتم رفع السرية عنها بعد، خاصة مجمع الشيطان 2 المحاط بالسرية، والذي من المتوقع أن يبقى في الخدمة لمدة 50 عاماً. صواريخ باليستية تنافس الشيطان الروسي. في الواقع هناك عشرات بل مئات الأنواع من الصواريخ الجوالة والعابرة للقارات، والتي تندرج جميعها تحت مسمى الصواريخ الباليستية، لكن لا يوجد منها ما يشبه صاروخ الشيطان 2. وإن أقرب صاروخ إلى مواصفاته هو الصاروخ الأمريكي مينوتمان 3، والقادر على حمل 3 رؤوس حربية فقط وقطع مسافة 7000 كيلومتر، وبتقنيات مشابهة للصاروخ الروسي من حيث أنظمة الملاحة والطيران والتخفي. ويليه صاروخ M51 فرنسي الصنع وصاروخ DF-41 الصيني. وفي نهاية الفيديو عزيزي المشاهد، أخبرنا برأيك في التعليقات. هل تستطيع الولايات المتحدة ودول الناتو مجابهة الصاروخ الروسي الشيطان 2؟